تعالوا أنا وياكم نسأل صناع المحتوى سؤال. تعالوا. عبود، إذا عرضت قصة حياتك بأكملها وبكل تفاصيلها كفيلم، راح تقدر تشاهده ويا عائلتك؟ اكيد. الله يوفقك. لان انا بداية مسيرتي عائلتي كلها وياي، يعني هم الداعمين الاول. شكرا لك حبيبي. محمد، إذا عرضت قصة حياتك كفيلم، راح تقدر تشاهده ويا عائلتك؟ اكيد. أكيد، الله يوفقك. عمري، الله يحفظك، الله يوفقك. إذا عرضت قصة حياتك بأكملها وبكل تفاصيلها كفيلم، راح تقدر تشاهده ويا عائلتك؟ لا، اكيد لا. لا، صعب ان تشوف قصة حياتك مع عائلتك، لانه بالاخير انه انت انسان، ما دام انسان معرض لكل الاخطاء، فاكو اخطاء ما تقدر تطلعها امام عائلتك. اللي ما يقدر يشاهده ويا عائلته؟ طبعا يحاول انه ما يخطئ، يقلل اخطائه، حتى على الاقل سيره الفيلم مالته تكون مقبوله. أشكرك. حبيبي حبيبي. راح تقدر تشاهده ويا عائلتك؟ هي عرضها وانا اتابعها. الله يخليك. حبيبي، تدري ليش؟ لان بيها ذكر الامام الحسين. تدري ليش؟ لان بيها ذكر الامام الحسين. حسين.